لي زيكزيرسيس اللي ممكن ديروه في ديوركم اللي تخدموا بهم لو كور ديالكم كامل بلا ماتيريال. خديت العصير تماك اي نستافد منه، ولكن ما نستافدش عشان بالمناسبه راه خصكم تنقيو ماكلتكم سورتو في هذه الفتره هذه. السلام عليكم دراري، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فلوق جديد. لقيتوني يلاه فقت قبيله شويه فتره الفطور ديالي. حاليا دابا حنا جالسين في الدار كنحاولوا ما امكن اننا ما نخرجوش. ما كتعرفوا هذا الفيروس ديال كورونا راه منتشر حول العالم وتغلبوا عليه بعض الدول. حاولوا ما امكن انهم ما يتلاقاو مع حد، ما يمسوا حتى شي بلاصه باش يحبسوا هذا الفيروس هذا. حنا دابا خاصنا نديرو اليد في اليد ونجلسو كاملين في ديورنا. هذا ابتلاء من الله، نتمناو يدوز هذا البلاء على خير وبخير، ونتمناو من الناس كاملين انهم يجلسوا في ديورهم وياخذوا هذا الامر هذا بجديه، حيت صراحه هذا الشيء هذا راه كيخوف بعض الشيء. تخوف من ناحيه الناس ما واخدينش هذا الشيء هذا بجديه. هذا هو اللي كيخوف. راه الا فات ديال اننا نجلسوا في ديورنا ونحاولوا ما امكن اننا ما نخرجوش، هذا راه في حد ذاته راه غادي نحاولوا اننا نحبسوا هذا الفيروس هذا. فلهذا كنطلب منكم كاملين الله يخليكم خذوا الامر بجديه وجلسوا في ديوركم. لونطرينمون راه ما غتهربش، لي صال عارفينهم شدوا دابا حاليا، المقاهي كلشي شد دابا، ولكن هذا لا يعني على اننا حنا ما غاديش نترينيو. حنا ان شاء الله مستمرين وغادي نترينيو ان شاء الله. في هذا الفلوق هذا غادي نبين لكم الطريقه كيف نخدموا لو كور ديالنا كامل وبسون ماتيريال. لي زيكزيرسيس اللي ممكن ديروه في ديوركم اللي تخدموا بهم لو كور ديالكم كامل بلا ماتيريال. وغنوريكم ان شاء الله كاع لي غوبا اللي كندخل حاليا. ريجيم بطبيعه الحال طلقته، ولكن ماشي طلقته كامل. خليت الماكله ديالي منقيه شي شويه، غير طلعت الكارب والبروتين نقصوا شي شويه. ديجا كنت مفلوغي دي فلوغ اللي كان خاصني نحطهم، ولكن مع هذا الفيروس هذا اللي جا اللي خربقنا كاملين بطبيعه الحال ما كاينلاش نلوحهم، حيت اصلا البطوله دابا تانولات الى شعار اخر. فلهذا انا دابا ما بغيتش نطلق الريجيم كامل،
حاولت ما امكن انني نخلي ماكلتي منقيه شي شويه، سكيفي طلعت الكربوهيدرات شي شويه، والبروتين نقصو شي شويه، والفات طلعته حتى هو شي شويه. المهم انا غادي نوريكم كاع لي غوب اللي كندخل دابا حاليا في النهار. كما شفتوا الفطور كان عندي فيه 4 ديال البيضات كومبلي، 80 غرام ديال الشوفان والقرفه، و30 غرام ديال الفول السوداني، 3 ديال التمرات، وكيويه كسورس دو فيتامين سي وانتي اوكسيدون بزاف. بالمناسبه راه خصكم تنقيو ماكلتكم سورتو في هذه الفتره هذه اللي الداس ديالكم كتكون محتاجه لي فيتامين ولا مينيرو باش يقوي لكم المناعه ديالكم. بعدوا عليا من الشكلاط، بعدوا عليا من كاع اي حاجه فيها السكر، حاولوا تيفيتيوها عليكم، حيت السكر فريمون يخلي المناعه ديالك تزيد تهبط. دابا في هاد الظرفيه هذه خصنا ما امكن اننا نخليو المناعه ديالنا زوينه، وحتى الا كانت عندنا المناعه ضعيفه نحاولوا اننا نطلعوها. هذا السي حمزه كيعيط. السي حمزه هو اسم على مسمى. دونك الدراري حاولوا انكم تنقيو ماكلتكم في هاد لا بيريود هذه بالخصوص، والله يتم بقى على خير، والله يدوز هاد المواجهه هذه على خير وبخير. نمشي دابا نقاد البيت ونجمع المسائل ديالي ونخدم شي شويه. نحاولوا نستغلوا هذا الوقت هذا اللي حنا جالسين فيه في الدار، نديروا شي حاجه اللي حنايا نخرجوا بها بنتيجه، باش تبقاو غير جالسين تتبعوا ليا في الافلام والخوى الخاوي. حاولوا انكم تخرجوا شي وقيته اللي تستافدوا منها، ولو 9 ساعات في النهار تكتسبوا شي حاجه جديده. فنخليكم دابا نوض نشوف ما يدار، وغادي ناخذ واحد التفاح هكا كولاسيون قبل. اهلا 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 مساء حمزه. سي حمزاوي ما نسلمش عليك حتى ليا. معقوله المستمر زندقي ملي ما بطيمير صنم كوني شاو. كوني شوا. شنو هادشي خدام على شي فلوق جديد؟ ضروري هي الجديد في الطريق. غيبنا عليهم اخاي ياك مع هاد كورونا هادي. والله يلطف الباس. امين امين. مرحبا بالسي الحمزاوي. تحيه ليك. هذا الاخ جاري برادر فروم انذر مادر. شتي هو عطاكم داكشي بخلاصه القول. الوغ شنو هو البروغرام ديال هاد النهار؟ غنمشيو بعدا نتغداو. اول حاجه حصلنا فيها اليمري ديال الجوع. شو ميشا قلنا شنو طيب هاد النهار؟ هاد النهار سيدي غندير لك واحد الساندويتش بالبان دومي، صدر ديال الدجاج والبيض، شويه ديال الجافيل. لا جافيل هذا لا، هذا ديك الوقايه. لا الوقايه الاخرى، وقايه الماكله بصيله. شنو هاد السلالة؟ هادي يا سيدي قرعه مطحونه ولا شرموله ديال المطيشه. المهم راني وليت شوميشه بالمناسبه، الا بغى شي واحد شي وصفه مرحبا به. صدر ديال الدجاج كفته كندير له شرموله كيف ما شفتوا. المهم كيعطي واحد المذاق زوين بزاف. الا بغيتيو بالطبخ كلشي كنديرو فيه، بس خليو لي في لاسباس كومونتير. مرحبا بكم. صاحبنا هبط احتاجو الوالد ديالو شي حاجه. انا جاني اخويا اليمني تجا، ما بقيتش نتسناك اخويا حمزه اسمح لي. المهم هادشي هذا كيتصويب. المهم انا غنقاد هادشي هذا. جا هو ما جا شاي راني غناكلو. راه سويب بير مجوع فيه الجوع. يلا خليكم معايا.
والاستفادة ضروري. بون دابا غادي نمشيو غادي نديرو دي زيكزارسيس اللي هما ممكن انا نخدموهم في الدار. غادي نحتاجو غير ازار. المهم غادي تشوفوا الطريقه معايا كيفاش غادي نترينيو في الدار، وموراها غادي نمشيو وغادي نترينيو لونطرينمون ديالنا تاع السطح، لا بار فيكس، لا بار باراليل. نحاولوا ما امكننا نركزوا على لا بار فيكس، حيت البارح لعبت تراكسيون كنت رسمت بومب بزاف. نحاول دابا نركز على الدورسو اكثر باسكو فيه غادي نغردو لا بار فيكس هاد النهار. وهاد لي زيكزارسيس اللي غادي تشوفوا دابا حاليا اللي غادي نديروهم هنايا في الدار، غادي تشوفوا هادشي في لاباج ديال لايف فيت. كما كتشوفوا انا لابس التوني دابا ديال لايف فيت. ندوزو دابا نوجدو لهم لي زيكزارسيس اللي خاصهم يداو. خليكم معايا. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
الله أكبر كبيرة وسبحانه عظيمة. سالينا الورك اوت ديالنا، نهبطو نوجدو الروبا ديالنا. خليكم معايا. في البوست ورك اوت هنا عندي 100 غرام ديال الرز بسمتي و 100 غرام ديال الدجاج. ناكلو الروبا ديالنا وغادي ندخل ندوش موراها. خليكم معايا غتشوفوا معايا واحد العصير اللي كنصوبو مور البوست ورك اوت ميل. فوالا الدراري انا رجعت لكم عاوتاني، دوشنا صلينا صلاتنا الحمد لله. دونك دابا غادي نصوبو العصير ديالنا اللي غادي يكون فيه التشين ونص حامضه وتفاحه ونقاصه. صوبنا العصير ديالنا. كيف ما لاحظتوا هاد الجو هذا درتو مور البوست ورك اوت بساعه المكانه، يعني ما تهضم لي ديك الماكله هذيك. ما بغيتش ناخذو مور الورك اوت مباشره. ديجا راني هضرت على هاد المساله هذه ديال ان كتكون محتاجه الكارب اكثر من اي حاجه. الا خديت العصير تماك اي غنستافد منه، ولكن ما نستافدش عاوتاني من الورك اوت ديالي. يعني كنحاول انني ندخل الكارب موراها، مور كيتهضم داك الكارب كندخل لو جو ديالي باش كنسباكي لانسولين وكاع دوك لي ماكرونيتريومون كيدخلوا لي شان العضله. هادشي راني ديجا هضرت عليه في الفلوغ الاول. بقاو تاخذوا لي جو ديالكم ملي كتكون معيتكم خاويه باش تستافدوا مزيان من دوك لي فيتامين اللي فيهم. فوالا الدراري غادي نخليكم دابا، غادي نمشي وغادي نبدا في المونتاج دابا حاليا. ما كاين ما يدار، ضروري نتمشغلوا شي شويه وموراها غادي نوجدوا الروبا ديالنا التاليه. دابا تشوفوها معايا، خليكم معايا. عييت والله الا عييت. 12 هادي مازال ما تعشيتش. نوضو نوجدو العشاء ديالنا ونمشيو نعسو. خليكم معايا. فوالا الدراري كيفما شفتو هنايا عندي البصاره ديال الجلبانه. كيف ما كتعرفوا الجلبانه فيها لي فيبر بزاف، داكشي علاش حاولت انني نبقى نتعشى بها ديما، سورتو في هاد الفتره هادي اللي خاصنا نقويو فيها المناعه ديالنا. يعني كيف قلت لكم خاصنا نركزوا على لي فيتامين ولا مينيرو. لي مينيرو كتواجدوا في الخضار والفواكه. هذا ما كان والله نجينا ونجيكم من هاد الوباء هذا. وكيف كيقولوا الوقايه خير من العلاج. المهم نكتبوا الله شي حاجه راه هي اللي غادي تكون، ولكن المهم حنا كنسببوا هادشي اللي كاين. دير السبب والكمال على الله. ما تنساوش بطبيعه الحال صلاتكم ودعواتكم. هذا ما كان الفلوق غادي يسالي هنايا. ما تنساوش لايك سبسكرايب وشير علاش لا، ونتشافوا في الفلوق الجاي ان شاء الله. تصبحوا على خير.